على هامش المهرجان المغربي للفيلم في طبعته السادسة، استضفنا معنا اليوم ضيفا أتى من فرنسا، إنه يهودي مغربي. عرف بنفسك. السلام عليكم، أنا مغربي ومن بعد يهودي، وأنا السكرتير جنرال ديال اليهود المغرب في فرنسا، وأنا خرجت من المغرب هذه 50 عام، واليوم أنا فرحان باش زدت عاود مرة للمغرب، باش العلاقات بين اليهودي من الدنيا كلها والمغرب كويسين، وحنا فرحانين باش تنجيو لهنا ونزوروا ونتلاقى مع الحباب ديالنا، ونشكروا الملك محمد السادس نصر الله، حيت هو حل البيبان باش كلهم يحب يجي المغرب يزور ويفرح، كل شيء مطلوب. وانت جيت لوجدة، كي جاتك وجدة؟ وجدة جاتني بلاد مزيانة، وغادي نعاود لك واحد الحكاية. بس أنا قبل ما نمشي من المغرب كان عندي 15 عام، وكنت نعرف المغرب كله، بقات لي غير طازة ووجدة. إوا دابا الحمد لله وصلت لوجدة، وباينة لي بلاد تديفلوب مزيان، وما خصها حتى شي حاجه كبيره باش تكون بلاد كويسه بحال البلدان كلهم. كاين لايغوبور، كاين لوتوروت، كاين لي مارشي، تبارك الله. حتى حنا حبنا نشوفوا شي علاقات ديال الكوميرس ونديفلوبو هذاك الشيء كله كيف يحدث. اشنو تقول اليهود اللي ما شافوش المغرب؟ اللي ما شافوش اللي ما شافش المغرب خسر في حياته. ما يمكنش شي واحد واخا يهودي. حنا عندي بزاف صواحبي هما يهود ديال بولونيا، ديال امريكا، ديال كندا، هما يهودي ما سمعوش على المغرب، ما سمعوش، ما عرفوش المغرب بحق. سمعوهم من اليهود المغاربه باش خصهم يجيو يزوروا المغرب وتيجيو. دابا ان شاء الله التوريزم تا هو خصو يديفلوبا التوريزم باش خصنا نمشيو لهذوك الكوميونيتي ديال اليهود ديال الدنيا كلها ونقولوا لهم اجيو المغرب. نعتبروك امباسادور نتاع المغرب، توصل هذا الميساج لهذوك اليهود باش انا امباسادور ولا ماشي امباسادور المغرب قلبي، وانا مغربي وخصني ندوي على المغرب باش يكونوا يجيو الناس ويعرفوا بالحق ديال المغرب. حيت المغرب هذه شي 15-20 عام طلع الدنيا كلها عارفه باش يكون في المغرب. عشت هنايا في المغرب والاباء ديالك عاشوا هنايا واحد الفتره معينه، واحد الوقت. لا واش تعقل على شي حاجه اللي خلاتك دائما تجد في المغرب؟ انا عشت مزيان، حيت والديا كانوا في الباك، كان الله يرحمه في السيريال، وسكننا فاس 4 سنين، وبا خلق في مراكش، والعائله ديال إما واخا هي خلقت في الدار البيضاء، العائله ديالها جاو من بني ملال، وخويا خلق في فاس وانا في الدار البيضاء، المغرب كله تبارك الله. يعني انتم كل مدينه عندكم فيها التأثير. كل مدينه
تنحبوها. واخا ما كانش عندي مع وجدة شي عائلة ولا شي حاجة، دابا عندي بزاف صواحبي في 3 أيام رجعت وجدة حتى هي العائلة ديالي. مرحبا بك، مرحبا. حضرت الافتتاح تاع المهرجان المغربي في مسرح محمد السادس. بغيناك تقول لنا كيفاش ديك المعلمة المسرح. مزيان، المسرح فيه 1200 مذيع بلاصة وتبارك الله جاو الناس عمروا لا صال، وكان هذاك الشيء كيف إحداث يكون واحد النيفو كبير ومزيان يكونوا لي فيستيفال ويكونوا. وإلا ما كانتش لا كولتور كيف يقولوا بالعربيه لا كولتور الثقافه، اذا ما كانش الثقافه ما غاديش تكون ايكونومي. خص يكونوا بجوج، حيت غادي يجيو لي زانجينيور يسكنوا هنا واش غادي يعملوا في الليل. وخص حتى هادو الدراري اللي تيقراو في السكاول حتى هما خصهم يعرفوا كل شيء، ما يعرفوش غير باش يحسبوا. خصهم حتى الثقافه خص تكون لهم يتعلموا حتى هي. وفرحت باش شفت واحد الصالات كبيره ديال ايموبل كبير ديال كونسيرفاتوار دو ميوزيك اي دو دانس، وما خص حتى حاجه الحمد لله. بغيناك توجه واحد الميساج للشعب المغربي. صفتك يهودي. أنا فرحان باش تنزل هنا المغرب، وديما تيقولوا لي راه بلادكم راه داركم أجي لدارنا أجي. ما تنحس إلى شي حاجة. أنا دابا واحد الناس هنا اللي مع من تخديت واحد الوحدة قالت لي جيتي اليوم لابس بحال تحب لي انت مغربي. قلت لها شنو تحب لك؟ انا مغربي. انا فرحان. بالنسبه لك كمخرج وعندك مع المهن السينمائيه تاع السينما، واش ما راكش تفكر في شي حاجه تديروها في الجهه الشرقيه، هذه الجهه تاع الشرق؟ ان شاء الله خصنا ما نقدروش كيف قلنا الثقافه، السينما هي في الثقافه. وباش نعملوا التوريزم خصنا نعملوا شي فيلم ديال تايولي. هاد الصباح مشيت ساعتين ودرت مع الناس مزيانين، وداوني الروداد اليهود، وداوني هنا ما كاينش الملاح، كانوا ساكنين اليهود والعرب كلهم حومه وحده. ومشيت شفت هذاك الشيء، وشفت السلام، شفت السكويله اللي كان، وكل شيء مسدود بحق. كاين اسبوار ان شاء الله، ما نعرفوش الدنيا تمشي وتجي، ويمكن يجيو شي يهود يسكنوا هنا ويعاودوا الحياه دي كيف كانت. في اسبانيا عملوا هذوك لي كارتي اليهود في كل بلاد وبلاد، وكتبوا فيها هذه كيف كيف تعمل في الملاح ديال مراكش. خلق في الملاح ديال مراكش في 1920 وكبر في الملاح وعاد جا للدار البيضاء باقي صغير، كان عنده شي 15 عام بحق. ديما كان تيعبينا لمراكش نشوفوا فين خلق وفين دار، واليوم دازو 50 عام والملك محمد السادس حل عاوتاني الملاح، وشوف هذيك الدنيا مزيانه. وبزاف ديال صواحبي تيسولوني واش نقدر نشري دار في الملاح.
وان شاء الله. ان شاء الله. وحنا كذلك هنا في الجهه الشرقيه عندنا واحد المدينه صغيره اسمها دبدو، وتلقب بافران المغرب الشرقي لانها الافران في الطبيعه ديالها والبلاد السياحيه ديالها وعندنا تولي الملاح. انا قريت على اليهود ديال المغرب في اليونيفرسيتي 5 سنين، وعملت فيلم على اليهود ديال المغرب علاش مشاو 280 ألف ديال اليهود، وحيت كلهم تيسولوني علاش مشيتوا. حبيت نعمل ان شاء الله شي فيلم علاش جيتوا علاش رجعتوا. بحق عملنا هذاك قريت بزاف، وهذه شي 15 عام كاين مغاربه مسلمين هما عملوا الدكتوراه ديالهم على اليهود ديال الدبدو، وانا قريت هذاك السيكلو. الدبدو كانت بلاد اللي كانوا فيها اليهود والكوميرس وهذاك السيكلو، وحتى التوريد. التوريد كانت تنقل صغير تنقرا محيا التوريد كاشيك ديال اليهود. كانت اليهود كان يهودي في دبدو كان معروف بصنع المحيا بطريقه جيده جدا. موير يسموه موير، كان ممكن في الدار البيضاء الا ما ماتش. بزاف ديال الصف ديال المغرب ساكنين دازوا للدار البيضاء. نتمنى تفكروا ديروا شي فيلم في هذه دبدو دابا ان شاء الله، لا سيما ان الملاح ربما سيعاد ترميمه، غادي يعاودوا يرموه ويصاوبوه وكذا. والديا كان تيقولوا الا ندويو على شي حاجه تمشي في يد الله. ايوا ان شاء الله. ان شاء الله. شكرا.